أزول ومس الخير في اللون اللي تبعوا من القبيلية. اليوم جبت لكم بقلاوة بعجينة فيلو مقرمشة ولذيذة وهايلة، أتمنى أكون تعجب. حلوة الترك إسقارن، سهلة مهلة، تتخدمت دقيقة. أنا غندير البيتزا نفاج 100%. درت فيها يعني خضرة، يعني حاجة جت يعني بنينة، ودرت لها زيتون كاع. تبعوني تشوفوا الطريقة، و أتمنى أكون تعجب و وتتسيمت. أكني تتخدم عن الكيني. voilà تولي أنا خدمت les tartes إيكوذ اسميس إيكوزن les petites tartes. خرجوا هايلين وبنان. هكا مالا نبدو سعيغ السمن، سعيغ اللوز، الجوز، يوجد، ديول كيف كيف وجدن. سخلطة كلش، خدمة 3 نلوز، 3 اسميس، يون سكر، وديول سهلين واجدين. سنو امان نزهر سويسة تجي معه كليكات. نحط غير اللوز داخل، اسنو القرفة، اسخلطة كلش. مام اللوز والجوز هذا مشريين واجدين، وديول واجدين كما قلت لكم. صافي حاجة نديروها في يعني سهلة. و عندنا الديول هادو يعني بكري كنا نديروهم في الدار، دوك نشروهم واجدين. يعني الهاوين زمان اللي يخدم ديول كوخا مثل يخدم يا خير، خير بكيتيغين. بصح ديك وال ماني لي نحرص إلا نستخدم وكذا أدنى خير لا نكينيس نقصا غوذيس نقصا سكر باش تدخل ما كان كنت بغي نكيني وبغي غير ما نحبش بزاف، واسمو السمان فيها. على بالكم كي نشريوها معمرة، انا كي نشري هذيك اللي كي نشريها دائما تمرضني. c'est pour ça حبيت نديرها في الدار، ندير السمن كي شحال نحب واش تاني نحب الداخل. يعني نقول لكم الحقيقة انايا ما نشريهمش غير هكذا، كي نتشهاها مرات مرات ونشري، زعما هكذا حبيبات، ماشي بزاف، puisque ما نحبش ناكل الحلويات تاع برا. لكن درني نكوت غارة الحلوية كيسك برا، متى غدا السنة تاع قاين 3 كشوية أسرغ وذي شحال فغيغ، voilà خير ما وغير تيد، puisque كوني كنت دنيا فينا يتساغا كان، وغير تيد تركيني وغير تيد ليدال c'est كيف كيف. بزاف ترى ناس السكر بزاف وذي ترى ناس، بزاف، ما خرجتش عليا. وديول هادو لازم بلا عقل باش يتقطعوا بالخف، سهلين، يتفتتوا، لازم بلا عقل. وتاني لازم نقطعوها من قبل ما واسمو نحطوها في الكوشة. وكل وحده واش تحب دير الداخل. انا درت شوية لوز شوية جوز، خلطتهم كاع، اللي عندها كاوكاو pistache، يعني كل وحده واش عندها في الدار. انا تعجبني لي فيه هادو مقرمشين هايلين. والتقطيع كل وحده كيف تحب، مدورين ولا مربعين ولا كيما المحنشه، كل وثا كنت حمل كنت بغا، يعني لكن تيتشهى تتخدمات of course. كاين اللي يحط اللوز في الوسط هكذا ويدورها، ولا انا راني ندير في هكذا مع القدام وندورها. دوك راني نقطع فيها، نقطعها. المهم يعني أمك تبغي تقزمط وكان ندي لكن متشن يعني ما نرموهمش هذوك الباقيين كاع مقرمشين هايلين تاكليهم يعني ناكلوهم ما نرموهمش، هذو باينين. يمكن نيغ اسميس تزيدانت شكيت يعني surtout ما تدخل هكا كوخا ما صار شي سكوار القيس كان ماشي خلان مما داخل صار يلوزني شيطان سكوارين تفغيض ويسيتك البنا مليح ما خدم القرفة نك حملة القرفة ريحة القرفة تعجبني طاس طاس ولكن تفرد ريغا الشيط واسمو شوية سمن من الفوق باش اتفرد تزكواغ. كما قلت لكم يعني انا ما اخترعتش حاجة يعني جديدة، حاجة نطيبوها من بكري، بقلاوه تاعنا تاع بقلاوه جزائرية وبقلاوه تاع شمال افريقيا كاع كيف كيف، غير هذه زعما تاع spécialité تاع تركيا. دوك العسل تاعي حطيته هكداك فوقها مازالها سخونة، العسل سخنته شوية يحمى شي طاح كيف تيغاني تدوغير يعني كلش اوغير نكي نسنطضا كان اخذ مع الحاجة سويس سواغ القهوة نا اللاتاي كتولي هايلة. ثورة راه غاس شيط نلوز السفلى باش تانو شيط نشباحه وتجي ترسا مي سوا سميس العسل ني سكرنا ميت سوات ومن بعد باش تتسرسا نسوي ايس القهوة الصحة لهنا كتفقد رقيقان mais l'essentiel لي واسمو حاجة يعني هايلة خرجت مقرمشه اتسقرميش شكيت حمله غنكاين حاجة يتقرميش ام قريوشات. شوف الله الله ما شاء الله. اتمنى كنت تعجب وثاني في مرة في اللون ثاني ميت تفهم فيديو كم يتوركا ولا الصحة ولا هنا ودغالغ. وهنا عندي بيتزا اللي درتها واسمو درت واسمو la pâte هذيك طيب درتها في الدار واسمو ودرت la sauce tomate و la sauce tomate هذيك طيبت قبل واسمو la pâte هذيك ومن بعد حطيت لها la sauce هذيك la sauce tomate normal تعرفوا كاع la sauce tomate كيف دير. خدم غاس البصل في الشرط سنة تاع غين زروديه رغاس الزيت الملح العقاق طوماطيش والزيت فلفل حمر وفلفل كحل والملح هذا ما كان la sauce هذيك. ومن الفوق راكو تشوفوا درت لها دجاج ودرت لها افوكادو البصل الزيتون واسمو البصل الحمر هذاك تاني voilà. بصح حاجة اللي عجبتني في البيتزا هادي افوكادو، ديري افوكادو البيتزا تخرج لك هايلة وبنينه. كليتها برا وعجبتني بلا بافوكادو ومن بعد قلت والله غير حتى انايا نولي نطيبها هكذاك بالطريقة هذيك. و وحنا ومن قبل ما ناكلوها واسمو ندير الزيت زيت زيتون من الفوق. عندي زيت قبايل هنا نحط لها الزيت و voilà. كندنيغ اسمي قبل تنتشوك اسنت اسناراوك الزيت سفلى هكا يتكمل الساكي هكا يكمل اسي اساكي البيتزا يقد بقلاوه نغ اسميس بقلاوه التركية نيس نقا الحاجة دي فغن اشكي. اتمنى كنت تعجب ثاني مرة في الاول ميت.